عليكم السلام. أهلا بكم أحبتي في هذه الحلقة رقم 252 من برنامجكم لحظات قرآنية، وعنوانها من يعمل سوءا يجزى به. الله سبحانه وتعالى يعذب الظالم في الدنيا قبل الآخرة، ولو نذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. يعني قد يكون عذاب في الدنيا، مصيبة في الدنيا قد تسهم في أن يتوب العاصي، وبعضهم لا يتوب. أولا يرون أنهم يفتدون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. يعني بعض الناس يتوب، بعضهم لا يتوب. لم يكن كل الخلفاء القرشيين أشرارا. يعني في الخليفة المهتدي العباسي كان حسب ما يدل عليه تاريخه كان إنسانا صالحا، ولذلك لم يعمر طويلا وثار عليه قواده الأتراك وقتلوه قتلة فظيعة، عصروا خصيتيه. هو كان بيقول اشمعنى يكون بني أمية فيهم واحد محترم وما يكونش في بني العباس، وكان قصده على عمر بن عبد العزيز. عمر بن عبد العزيز كان فريد عصره، واحنا تحدثنا عنه بإسهاب وتفصيل في كتابنا عن شهادتنا عن عصر السيسي، على بضعة شهادة على بضعة أشهر من حكم السيسي. عملنا مقارنة بين السيسي اللي هو كان بيقول لك إصلاح ديني إلى آخره. عمر بن عبد العزيز قام بمصادرة أملاك الظالمين من أهله، وكان بده يعملها شوية في شوية، وبعدين تأمروا عليه وسقوه السم فمات. هو قعد من 99 هجرية إلى 101 تقريبا، ومات سريعا، مات شابا. وحين مات لم يترك شيئا كثيرا. قيل له وهو على فراش الموت: إنك أفقرت أولادك ولم تترك لهم شيئا. فاستدعى أولاده وهم أكثر من 10 أولاد، فنظر إليهم ودمعت عيناه وبكى وقال: بنفسي الفتية الذين تركتهم فقراء لا شيء لهم. ثم قال: بل بحمد الله قد تركتهم بخير، إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو تولى الصالحين. مات عمر بن عزيز وترك 21 دينار وضيعة، إيرادها حدود 600 دينار سنوي. ده كل اللي سابه. قامت الدولة العباسية. العباسيون هزموا الأمويين في موقعة الذاب، وكان قائد العباسيين هو عبد الله بن علي عم الخليفة أبو جعفر المنصور، وجمعوا من بقي من الأمويين وقتلوهم حتى نبشوا قبور الموتى، نبشوا قبر معاوية، نبشوا قبر سليمان بن عبد الملك وقبر هاشم بن عبد الملك إلى آخره. واستسلم لهم جماعة من الأمويين، وخلي بالك الأمويين دول أولاد عم العباسيين. استسلموا لهم أكرموهم كده. وبعدين بعد كده دخل شاعر وقعد يذكر العباسيين بما حدث من الأمويين، وقتلوا كذا وقتلوا كذا. فأمر بقتلهم نصف قتلى، ووضع الفراش فوق جثثهم، وقعدوا ياكلوا ويشربوا فوقهم وهم بيموتوا لغاية لما قتلوا. في مصادرة أموال الأمويين ترى عجبا. واحد من أبناء عمر بن عبد العزيز اللي هو ما سابش إلا حاجات صغيرة جدا، كان ثريا وكان يتبرع لوجه الله سبحانه وتعالى. واحد من أغنى ملوك أو خلفاء بني أمية، وكان بخيل جدا، اللي هو هشام بن عبد الملك، رؤيا وهو يتسول أمام الجامع ويتصدق الناس عليه. ده كله أحداث تاريخية.
يعني كل ما جمعه هشام بن عبد الملك، وكان يعني بخيلا ممسكا، في الآخر كله ضاع. والذرية بتاعته وبتاعت غيره اللي نفد منهم نفد، واللي باقي يعني قتل. يعني عبد الله ابن علي اللي هو بطل موقعة الذئب، اللي هو هزم مروان بن محمد آخر خليفة أموي، كان سفاحا. وكان الخليفة اللي هو أول خليفة عباسي كان اسمه السفاح على فكرة، بسبب كثرة من قتلوا من الناس، مش بس الأمويين، لا كل يعني من يعترض طريقه. بس عمك الشيخ عبد الله بن علي اللي هو قائد موقعة الذئب قتل في يوم واحد 92,000 في الرملة، أمويين وغير الأمويين. وبعدين كان صاحب نفوذ، ولما تولى يعني أبو جعفر المنصور حس إن هو عمه عبد الله بن علي منافس له، وبرضه عبد الله بن علي في نفس الوقت حاسس إن هو أحق بالخلافة من ابن أخوه. ففي النهاية أبو جعفر المنصور اداله العهد والميثاق بعد حروب بينهم وبين بعض، وفي الآخر قبض عليه وحطه في أوضة في بيت، وعمل قواعد البيت من الملح وأجرى الماء، فسقط البيت على الشيخ عبد الله بن علي ومات. دي رواية تانية إن هو بعت له ناس يقتلوه بعد ما اداله الأمان، فوجدوه في السرير مع جارية له، فخنقه اللي هو المبعوث من الخليفة، وارتعبت الجارية وقالت وكان لابد من قتلها الأخرى، فقالت لمن قتل عبد الله بن علي: يا سيدي اقتلني قتله أرحم من هذه، بلاش تخنقني. فرحمها وخنقها وقد أغمض عينيه، ثم لف جثتين في لحاف واحد وهدمه وقام البيت. وانتهت بذلك أسطورة عبد الله بن علي أعظم قادة العباسيين وشدهم سفكا للدماء. يعني القاتل في دولة المستبد أو المستبد القاتل لابد أن يلقى مصيره في الدنيا، يعني كما قال سبحانه وتعالى: وتلك الأيام نداولها بين الناس. فمن يعمل سوءا يجزى به، تأكدوا من هذا، لأن هذا هو حكم الله، وهي قاعدة قرآنية لابد أن تسري. من أجل هذا لابد أن نعظ أنفسنا قبل أن يحدث لنا ما نكره. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.